السلام عليكم. نتمنى انكم كلكم بخير. دونك هاد النهار هذا غنشوفو لا ديرنيير لوسون في الكالكول سيونتيفيك، هي لا ريزولوسيون نيميريك دي زيكواسيون ديفيرونسيال اوردينير، نبقاو نقولو لا او دي او بور ابغيجي. دونك شحال من مره كنطيحو في دي سيتياسيون ماشي عندنا دي بروبليم فيزيك، بزاف دي بروبليم فيزيك تيتموديليزاو دي زيكواسيون ديفيرونسيال، ولكن شي مرة ما تتكونش عندنا لا سوليسيون اناليتيك، بوسيبل تحسب لها لا سوليسيون اناليتيك، مازال ما عندناش دي تكنيك كاش نحسبوا لها سوليسيون اناليتيك. ما يمكنش نحبسو حيت خصنا نلقاو الحل لهاد البروبليم فيزيك. دونك على داكشي كاينين بليزيور ميثود نيميريك اللي كيمكنونا اننا نلقاو دون فاسون ابروشي لا سوليسيون ديال هاد ليزيكواسيون. وكاين ميثود نيميريك يمكننا نكلاسيوهم بليزيور كاتيجوري. كاين ميثود ان با، ملتي با، اكسبليسيت. المهم غادي نشوفو كاع لي ديتاي من بعد. دونك شنو هي اون ايكواسيون ديفيرونسيال؟ دونك ordinaire, une ODO est une équation qui fait intervenir une fonction inconnue d'une variable temps ou espace. طون حيت أغلبية البروبليم فيزيك تيدخلو لا نوسيون د طون وكاين شي مرة ليسباس، المهم على حسب بروبليم اللي الأغلبية كيكون فيهم لو طون افيك سي ديريفي. المهم كتكون على هاد الشكل كومبينيزون لينيير ديال فونكسيون مع سي ديريفي جوسكا لا انيم ديريفي. الى وصلنا جوسكا لا انيم ديريفي كنقولو بان هاد لو دي او الي دوردر ان. دونك لوردر ديال ليكواسيون ديفيرونسيال هو لا الماكسيموم ديال لا ديريفي اللي بانت في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. Un deuxième problème de Cauchy. Donc, un problème de Cauchy هو une équation différentielle ordinaire du premier ordre munie d'une condition initiale imposée y0 في واحد الانترفال عندنا t0 t0 بلس. حيت في هاد الكور لي ميثود اللي غنشوفو تيحلو لنا لي بروبليم دو كوشي. دونك بروبليم دو كوشي كيكون سو سيت فورم، عندي y بريم دو t كتساوي واحد اف تي y دو t او دي او دي بروميي اوردر، وكتكون بطبيعة الحال عندنا واحد لا كونديسيون انيسيال في لانستون تي زيرو. انطلاقا منها غادي نحسبو لي زوطخ فالور. دونك ما غاديش نبينو تيوريم دو كونشي لي بتيز، راه سيستم تيوريم ترو كوستو و يعطينا ليكزيستونس و لونيسيتي لا سوليسيون سو سيغتان كونديسيون. الا كانت لا فونكسيون لي بتيشيزيان بارابور على دوزيام فاريابل غادي تكون عندنا لا سوليسيون مع هاد لا كونديسيون هادي تكون عندنا لا سوليسيون اونيك. لا ديمونستراسيون ما ندخلوش في لي ديتاي ديالها و سي اور ديال البروغرام ديال امبوسيبل. يمكن في الماط ما نعرفش الا شفتوها، بالنسبه لنا حنا لا فول. وكنشوفو باننا تو سيستيم ديكواسيون ديفيرونسيال دوردر بلي الفي نقدروا نردوه بروبليم دو كوشي، يعني ما عندناش مشكل. اي ايكواسيون تكون فيها اما ايكواسيون ديفيرونسيال سكالير دوردر سوبيريور، يعني عندي اون سول فونكسيون لي انكوني و لوردر فايت واحد، نقدروا نردوها سيستيم ديفيرونسيال كوبلي دوردر ان تولي هكا بروبليم دو كوشي. ولا الا كان عندي سيستيم ديكواسيون ديفيرونسيال كوبلي، يعني عندي دو فونكسيون لي انكوني، كاينه مثلا y بريم و y دو تي مع x دو تي بجوج ما عرفوش، نقدر نردهم اون سول ايكواسيون ديفيرونسيال فيكتوريال. نشوفو لي زيكزومبل باش يبان هادشي اللي تنقول. دونك بالنسبه غومارك، الا كانت عندي او دي او دوردر ان، دونك راه خصني كوم كونديسيون انيسيال ماشي y دو تي زيرو في تي زيرو، خصني حتى لي فالور ديال جيسكا لا ديريفي ان موان زان، ضروري خصني هاد في لانستون تي زيرو، خصني هاد لي فالور كاملين باش يمكن لي نحسب ابروكسيماسيون د لا سوليوشن. دونك مثلا نشوفو هاد بروبليم بروميي اوردر سكالير بروميي اوردر. دونك هنا لانكوني ديال المهم هذا واحد السيركوي ار سي، وراه تعرف تبدو هاد لي غولاسيون هادو. دونك انطلاقا من هاد لي غولاسيون كتخرج لنا
هاد ليكواسيون هادي سي ان بروبليم دو كوشي. هي اس بريم عندي هنا، وهنا اف دو تي اس دو تي. دونك هذا اسمو كونديسيون خلاص انيسيال اس à l'instant 0 هي كيو 0 سور سي. هذا بروبليم عادي، هذا بروبليم دو كوشي. دونك نشوفو بروبليم سكالير دو سكون اور، ماشي انا نسمى لا بونديل، ليكواسيون البونديل. دونك كتعطينا هي لا ديريفي سكون المهم تيتا دو بوان بلس اوميغا كاري سينيس تيتا كتساوي زيرو. كيفاش نردو هذا سو فورم دو بروبليم دو كوشي؟ دونك هنا كنديرو واحد الشونجمون دو فاريابل، كنديرو y تساوي y1 y2، y1 هو تيتا، y2 هو تيتا بوان. دونك الا ديريفيت y بريم شنو تخرج لي؟ هي تيتا بوان تيتا دو بوان. تيتا دو بوان كنعرفها هي موان اوميغا كاري سينيس تيتا. شنو هي تيتا بوان؟ هي y2 و موان اوميغا كاري سينيس تيتا هي موان اوميغا كاري سينيس y1 اللي هو. غنكتبش y بريم بدلالة y. داكور؟ هنايا انا رديتو سو فورم بروبليم كوشي. مثلا نشوفو بروبليم فيكتوريال دابا دو دي. عندي دو فونكسيون انكوني هنايا، غتكون عندي اي دو تي و اس دو تي. دونك هنا واحد سيركوي ار اس سي. عندو دي زيكزامبل لي كلاسيك بالنسبه ليكم. المهم كنجبدو انتونسيتي و طونسيون ديال السينيال، عطينا دي زيكواسيون هادو. دونك هذا كنديرو نحولوه ل بروبليم دو كوشي. دونك انا حتى هنا غندير واحد الشونجمون دو فاريابل، غندير y تساوي y1 y2، y1 هي اي دو تي و y2 هي اس دو تي. دونك الا ديريفيت y كتخرج لي اي بريم اس بريم، ونعوضهم بالقيمه ديالهم ياك. ها هي كتبان شويه صغيره هنا في الفيديو. دونك بوزيت y كتساوي y1 y2 اي دو تي اس دو تي. دونك y بريم هي اي بريم اس بريم، و اي بريم دو تي هي نعوضها بهاد لا فورميل هادي، و اس بريم نعوضها بهاد لا فورميل هادي. دونك اس دو تي هي y1 و هي y2 باردون، و اي هي y1 و هي y. دونك هاهي ولات عندي y بريم دلالة y. دونك ولا عندي بروبليم دو كوشي. شوفو ديرني اكزومبل دابا بروبليم فيكتوريال دو دي ويني سكون اوردر. عندي دو فونكسيون لي انكوني ويني سكون اوردر، كاينه لا ديريفي دوزيام ديالهم. هذا سيستيم ماس اوسور اون موفمون بلان سون فورمون. واش تعرفوا ليكواسيون ديالو غتكونوا غالبا شفتو في الميكانيك، لا غيدور ديال روسور لا لونغ ال زيرو لونغ انيشيال. دونك عندي هاد السيستيم ديكواسيون كي ندير نحولو بروبليم دو كوشي. المهم نخليكم ديروا بوز، فكروا شويه، وعاد كملوا بلاي وشوفوا لا سوليسيون. دونك هنا كوم سوليسيون ندير واحد الشونجمون دو فاريابل ياك. غندير y كتساوي y1 y2 y3 y4. y1 هي x تي، y2 هي y2 تي، y3 x بريم، y4 هي y بريم. الا ديريفيت y تخرج لي x بريم، x بريم اللي هي y3 هي غندوز y3 x بريم، y بريم هي y4. وهنا y x دو بوان هي موان x سكوند هي موان ك فاكتور ا موان ال زيرو ال اكس. دونك هي موان ك ا موان ال زيرو. قلنا ال اللي هي لا راسين كاري اكس كاري y كاري اللي هي y1 او كاري بلس y2 او كاري، و اكس هو y1 ياك. هو موان ك هادي عاوتاني الا ديريفيت هادي y سكوند نعوضها بال لا غولاسيون ديالها. دونك انا نسيت واحد البارونتيز تنزيدها، موان ك فاكتور ا موان ال زيرو راسين كاري y1 او كاري بلس y2 او كاري. دونك ها هو عندي y بريم دالت y، ما فيهش شي حاجه اخرى من غير لي تيرم ديال y. عندي y3 y4 y. داكشي الاخر كله دي كونستون ديال زيرو كونستون ك حتى هي تكون كونستون. وانا رديتو سو فورم بروبليم دو كوشي انسي
نقدروا نستعملوا لي ميثود اللي غنشوفوا ابخي باش نحلوا هاد البروبليم هاد لي بروبليم. ندوزو دونك لا ريزولوسيون نيميريك ديال لي زو دي او. دونك لوبجيكتيف هو نلقاو سوليسيون ابروشي بروبليم دو كوشي، نخدمو على البروبليم دو كوشي. خصنا نلقاو دي سوليسيون ابروشي اي ان في او فالور اكزاكت في لانستون تاع ان. شاك انستون تاع ان خصنا نلقى فالور ابروشي اي ان. دونك في الاول خصنا نديسكريتيزيو الانترفال ديالنا كيما شفنا في لانتيغراسيون نيميريك، نقسمو الانترفال ديالنا لدي بوين دي انستون. خصنا نلقاو شاك انستون اون ابروكسيماسيون شاك انستون تاع ان اون ابروكسيماسيون اي و ابارتير هاد اي ان كنحسبهم ابارتير دي فالور بريسيدون. داكشي علاش خصنا ديما لا كونديسيون انيسيال اي زيرو تساوي اي دو تي زيرو. غادي تكون عندنا بوحدها لا اكزاكت كنعرفو في السيستيم ديالنا باش كيديماري، وكنبداو نحسبوا لي زابروكسيم. دونك اي ان طالع عن اي زيرو، المهم على حسب لي ميثود واش ان با واش ولا بليزيور. دونك on appelle schéma numérique d'une méthode de résolution des équations différentielles les formules de récurrence associées qui permettent le calcul de ces valeurs approchées. Donc هاد لا ريلاسيون اللي تكون عندي باش نحسب y n في لابروكسيماسيون y n في لانستون تاع n بدلالات الاخرين، هادي كيتسمى لو شيما نيميريك. دونك اي ميثود كتختلف على الاخرى بالشيما نيميريك ديالها. دونك لي تيب دو ميثود كاين عندنا لا ميثود ان با. لي ميثود ان با اش كتعني؟ باش نحسب y n بلس 1 خصني سولمون y n. ماشي لا عندي y n بلس 1 ايكال واش نقول نابورت كوا y n بلس تي كاري مثلا 6 n او كاري. هذا سي اون ميثود ان با. حيت بغيت نحسب y n بلس 1 خصني y n. ميثود ار با الا بغيت نحسب y n بلس 1 خصني نعرف لي ار فالور بريسيدونت لي سابقين. هادي يمكن لي نحسب y n بلس 1. خصني نكون كنعرف لي فالور من y n موان r بلس 1 حتى ل y n. خصني r فالور باش يمكن لي نحسب هنا. دونك لا فورمول ريكورونت ديالها تكون كي انترفوني كاملين هاد لي فالور هاد. دونك حنا في الكور ديالنا نشوفو كو دي ميثود دان سول با. هاد لي ميثود دون مانيير جينيرال لو شيما نيميريك ديالهم كيكون على هاد الشكل y n بلس 1 ايكال y n بلس h n غران في تاع n y n h n. اون جينيرال حنا كنخدمو لو با فيكس، واني راه ماشي بالضروره يكون ديما فيكس. شي حاجه درنا h n يعني لو با باش زدنا من واحد لانستون تاع n بلس 1 حتى تاع n هو h n اون جينيرال، واني حنا يكون هو h نخدمو بلو با فيكس كيما درنا في لانتيغراسيون. هادشي مره انا كندرس واحد الفينومين فيزيك سيماتيزيتو بايكواسيون ديفيرونسيال اوردينير. مثلا كنعرف انه مثلا نقول جو دي نامبورط كوا مثلا من لانستون 0 حتى دوز 20 مينيت غادي يوقعوا دي شونجمون بزاف. هنا خصني نمشي با صغير و ابري مثلا لو سيستيم انا كنعرفو كيولي ستاسيونير كيولي مثلا كونستون ما كاينلاش نخدم با صغير صافي انا عارف صافي ولا ستاسيونير ماشي مشكل نكبر لو با ديكس صافي راه تقريبا مكي ليطا ديالو ما تتشونجيش صافي. دونك لو با عنده علاقه بلو نومبر دو بوين اللي غنديسكريتيزيو به لانترفال. دونك لو شوا دو با كل ما اختاريتي لو با صغير الا انك تختار تحسب دي زابروكسيماسيون في بزاف دي بوين د لانترفال. دونك بحال كتكوفري لانترفال كامل كيكون عندك اون بون ابروكسيماسيون ليرور صغيره وين يكون عندك بوكو دو كالكول. وغادي يبان لكم هذا الشيء هذا فاش نديرو ليكزومبل. باغ كونطخ الا اختاريتي لو نومبر دو بوين صغير غادي لو نومبر دو بوين صغير غيخرجوا لك
دي زيرور خاطرك ليغور بين لا سوليسيون اكزاكت و لا سوليسيون فروشي كبيره. هادشي غادي يبان فاش نكونو كنبروغرامي. دونك ندوزو الاول الشيما نيميريك ديالنا هو لا ميثود دو لير اكسبليسيت. لا ميثود دو لير اكسبليسيت هو لو شيما ديالها. دونك y n plus 1 égale y n plus h n fois f de n y n. و tn plus 1 خلاص هي tn plus h n، و كتكون عندي واحد لا كونديسيون انيسيال y0 égale y دو t 0. دونك منين جا هاد الشيما هذا، دونك عندي انا لو شيما لا عقلت بروبليم د كوشي هو y بريم دو t égale f دو t y دو t ياك هو هذا. دونك كاين بزاف جيستيفيكاسيون الشيما، انا اختاريت لكم جيستيفيكاسيون بار انتغرال حيت عاد شفنا الكور ديال الانتغراسيون نيميريك هكا كيف مازال العلاقات عندكم هادوك ساهلين تعقل عليهم فهمتي. كاين جيستيفيكاسيون غرافيك ولا جيستيفيكاسيون ب ديفلوبمون تايلور، انا اختاريت غير بالانتغراسيون حيت ساهلين داك لي فورمول كيتعقلوا دغيا. دونك انا عندي بروبليم د كوشي y بريم كتساوي اف دو تي y تي، انا انتغري بين لانستون تي ان و تي ان بلس 1 داكور. دونك لي ميثود كاملين كيعتمدوا على هاد لابروكسيماسيون. دونك هادي اللي جيت نحسب الانتغرال هادي هي y دو تي ان بلس 1 موا y دو تي ان. هنا كل ميثود هنا تختلف. مثلا هنا في اكسبليسيت كنديرو لا ميثود ريكتانغل غوش. دونك الا ابروكسيميت بهاد الانتغرال بلا ميثود ريكتانغل غوش شحال تعطيني هي تي ان بلس 1 موان تي ان فوا اف دو تي ان y ان داكور. اف دو تي ان y ان تي ان بلس 1 موان تي ان هي اش ان. اللي منين جات هادي وغادي ندوزو هاد الجهه الاخرى هي y ان. هادشي منين جاتنا هاد لا فورميل هادي. من بعد دابا ندوزو نبروغراميو هاد لو شيما هذا. عندنا لو شيما دو لير امبليسيت هو. دونك علاش امبليسيت؟ حيت هنايا عندي y n plus 1 égale y n plus h n f n plus 1 y n plus امبليسيتمون. حيت هنا في اليمين عندي y n plus 1 داكشي كيتسمى امبليسيت، تسمى اكسبليسيت لا فورميل باينه تحسبها با. هنا لا امبليسيت داخل في لا فورمول تاع y n plus 1. دونك هنا منين جبنا هاد الشيما هذا، هنا بلاصه ما ندير ريكتانغل كوش غندير ريكتانغل ضربه. دونك هي تي ان بلس 1 موان تي ان اف دو تي ان بلس 1 y ان بلس 1. شتي علاش منين جانا خلاص تي ان بلس 1 موان تي ان هي اش ان. غادي منين جا هاد الشيما هذا. دابا هنا المشكله ديالنا يقول لي شي واحد دابا هنا ما عنديش مشكل، انا y0 عندي نقدر نحسب y1 ندير هادي هي y0 بلس h فوا t0 y0 وانا غادي. هنا عندي مشكل كيقول لي تقول لي باغي نحسب y n بلس 1 واني في لا فورمي ديالها كاينه هنايا انا ما عنديش. دونك انا كاين بليزيور سوليسيون نقدروا هادي عندي y n كوني او تي ان بلس 1 كوني حيت كنزيد واحد با اش ان كوني. دونك عندي ان سول ان كوني نقدر نوضع جي دو اكس هي اكس موا y n بلس اش ان اف دو تي ان بلس 1 اكس. اون ابليكي لا ميثود نيوتن باش نولي بحال كنحل جي دو اكس ايكال زيرو. الا جبت هادشي كلشي لهادي وضعت جي دو اكس هي حيت عندي ان سول ان كوني هنا y هكا نقدر نلقى y n بلس 1. ولا كاين سوليسيون اخرى هاد y n بلس 1 كندير لها ان بروميير ابروكسيماسيون بميثود دو لير اكسبليسيت عاد كنجي انجيكتيها هنايا داكور. غنكون قلتها هنا فوالا هادشي كامل اللي قلت هو اللي مكتوب هنا. دابا عندنا لو بوين ميليو ولا اولي موديف. بوين ميليو نيت راه باينه مسميتها داك لانتيغرال هذا غادي ابروكسيميو بالبوين ميليو. دونك شنو هي دونك
لا فورميل بوان ميليو هي ديما بي موان ا تي ان بلس ان موان تي ان في اف y pardon point milieu donc c'est y tn plus 1 plus y tn sur 2 ou tn plus 1 plus tn sur هذا ولا نسميه y plus 1 demi خلاص هذه tn plus 1 plus tn إلا عاودت tn plus 1 tn plus h1 غتعطيني tn sur 2 تولي tn و plus h1 sur 2 تما منين جات هاد لا فورمول هادي دونك إلا كنتو طابطين لي فورمول دانتيغراسيون باش جبدت الشيما حنا عرفتي يقدروا ما يعطيوه للناس سيبوزيونا عارفينو الطريقه كيفاش تجبدو دغيا في الوسخ كل ميثود عندها علاقه بميثود دانتيغراسيون دونك هنايا عاوتاني نفس المشكل هنايا باغي نحسب y ان بلس 1 خصني y ان بلس 1 دومي وانا ما كنعرفوش دونك هنا كنخدموا لا ميثود دو لير اكسبليسيت باش نابروكسيميو y ان بلس 1 سور 2 وعاد نديرو هاد انترفوني هنايا عاد انجيكتيوها في لا فورمول ديالنا كاينه هنا كنخدموا الترابيز قلنا شاك ميثود عندها علاقه بميثود دانتيغراسيون دونك هاد الانتيغرال هذا ابروكسيمي الترابيز الى ابروكسيميتي راه غتعطيكم هاد لا غولاسيون هنا نفس المشكل y ان بلس 1 عندي هنا داكوغ خصني نحسب y ان بلس 1 دونك هنايا كنديرو كوم سوليسيون ابروكسيميو y ان بلس 1 بالشيما دو لير اكسبليسيت عاد انجيكتيوه هنا و لا ديرنيير ميثود هي رونج كوطا هنا نبروكسيميو هاد الانتيغرال هذا ميثود سيمبسون مشيتش معاكم في الكور بغيت نخليها للتي دي دونك هنا لا فورمول كتعطيني هي هادي دونك y ان بلس 1 هي y ان بلس h n sur 6 هنا f y ان تي ان هادي كنعرفها y ان عندي دونك بلس 2 f y ان 1 n plus 1 demi tn plus h1 sur 2 plus 2 f de y 2 n plus 1 demi tn plus h1 sur 2 plus f de y n plus 1 tn plus 1 انا عندي ثلاثه المشاكل ما كنعرفش هذا هذا تنابروكسيميو بالشيما دولار امبليسيت هذا تنابروكسيميو بالشيما دولار هنا هذا اكسبليسيت هذا امبليسيت وتنعيط فيه لهذا وهذا حتى هو بالشيما دولار اكسبليسيت وعاد تنانجيكتيهم هنايا هذه سيتي ميثود دوغدا 4 راه سميتها نيسان كتعطينا اون بون ابروكسيماسيون دو سوليوشن و واخا لا فورمول ديالها شويه كومبليكي ما عرفتش واش تقدروا تعقلوا عليها ولا لا دونك ندوزو للبروغراماسيون غنبروغراميوهم كاملين ان شاء الله